عشان سبناكي كتير كلمينا عن الحضانه النموذجيه. بالنسبه للحضانه بقى كشكل حضانه، مش لو كشكل تعليمي اللي هو الاكاديمي ده، لا. اني ما اجيبش طفل الصبح اعلمه وياخد، لا. هو ما لازم بيتعلمش حاجه، ده بيروح معاه شنطه السندوتشات بتاعته وبيقعد ياكل ويلعب زي مش ما كده، بتاكل. ها. مش كده، لا، لا. ده انا بتكلم على الشكل التقليدي عشان تقولي لي انت بقى الحضانه لا، النموذجيه الشكل شكلها ايه. التقليدي ان اولياء الامور عايزين تحشي دماغ الطفل. يعني ايه؟ يروح البيت هو عارف هو عنده ايه، ياخد عربي وحساب وانجليزي، هو ياخد، تديله كل حاجه. لكن ده ما ينفعش. المفروض ان الطفل ده لازم انمي مهاراته. هو ده ما بيحصلش اصلا. هو بالنسبه يعني الحضانه بالنسبه للاب والام هي مكان بيسيبوا فيه الطفل لحد ما يرجعوا من الشغل. مش كل الحضانات، على مم. حسب، ما هو حسب المستوى اللي انت قاعده فيه. مم. يعني أنا الحضانه بتاعتي انا فاتحاها في مقر الجمعيه، في وسط الناس. يعني هي عباره عن مكان عشوائي، اكيد في المكان هنلاقي فيه ناس ها. اختلاف مستويات. طبعا هم مش بيشتغلوا، هم عايزين تاخدي يعلموه الطفل حاجه قبل بس المدرسه. خلاص، دخليه بقى الطفل من عندك يخش المدرسه يبقى شاطر. مم. ازاي بقى؟ مش مشكلته. وتيجي تقول لك اضربيه، ما هو ده اسلوب غلط. احنا بقى اللي بنعمله جوه الحضانه ان احنا بنحاول ننمي الطفل. استغلي مثلا مهاراته. احنا الطفل دوت اذكى طفل لغايه 6 سنين، بعد كده بيقلب. استغلي الست لا، سنين دول. بيتحول فعلا. استغلي ده الست حقيقي. سنين دول، صح. يعني ممكن مثلا تقولي الطفل دوت انمي مهاراته، ماشي، هديله واجب زي ما انت عايزه بالظبط. ها. بس بقى مش واجب ان ايه هكتب وانت تكتب ورايا، لا. ممكن نرسم، نشتغل ببازل شويه، وسائل تعليم. بنعلمه مثلا في يوم في الاسبوع ما بنمسكش فيه قلم، ده بقى عباره عن ورش عمل، بنقعد نرسم لهم ونلونه. نجيب لهم مثلا حاجات على الكمبيوتر، نشغل لهم حواديت، قصص. نغير شويه ايه النمط اللي هو بتاع الطفل، مم. يروح حافظ الواحد اتنين والحاجات دي. اغاني، يعني مش هم يحفظها كتابه قد ما بيحفظها. انا سمع. عايزه سما، اه. بس مش عايزه انها انت يطلع خريجه ايه يا شيماء؟ خدمه اجتماعيه. امم. اصل انا عايزه اعرف بس اصل التعامل مع الطفل ده مسؤوليه كبيره جدا طبعا. التعامل مع يعني الطفل دي حاجه حلوه. يعني انا بجد بحب الاطفال في السن دول. مم. بعد كده بقى بيبقوا حلوين في السن دي. بعد زي ما تكبري الطفل بيتحول حاجه تاني. ها. في الفتره دي بقى انت بتنمي الطفل، بتشكليه زي ما انت عايزه، حته عجينه بالشكل اللي انت عايزاه. الطفل دوت هو اللي هيبقى شاب، هو اللي يبقى يعني بعد كده اللي هيقدر يبقى ليه ياخد اماكنه ووضعه. مم. خلاص، ما هو كده مش هيبقى فيه اماكن غيره. فلما تنمي تزرعي في الطفل حاجه كويسه من صغره، هيبقى يطلع يبقى كويس. لما تقولي له ان السلوك غلط، ما ينفعش تعمل كده. لو رميت الورقه في الارض كده غلط. ما ينفعش تضرب صحابك، ان في اطفال عدوانيين. لما تمتص العدوانيه من الطفل وهو صغير، ما بيطلعش كده. تمتصيها ازاي؟ بمتصها ازاي؟ في اللعب. ممكن نقعد نلعب مع بعض. لما بنقعد مثلا نلعب، بتطلعي الطاقه اللي عند الطفل. جوه الحضانه عامله اشتراك مثلا طول الصيف، المدارس الخاصه فاتحه ملاعب المدارس كلها نادي صيفي. بشترك مع اقرب مدرسه ليا، اقول لها انا عندي اطفال في الحضانه، عايزه العبهم جوه مثلا كاراتيه، كونج فو، اي لعبه. اللعب دي هي لعبه يعني جامده شويه، بس عارفه الطفل بيطلع كل الطاقه المخزونه اللي عنده. بيروح بعد كده ما فيش، خلاص هو كل اللي عنده عمله خلاص في ساعتين تدريب. مم. لما يتمرن 3 مرات في الاسبوع، هو كده طلع كل اللي عنده. فدي حاجه من يبقى ممتص فيها دنيا الطفل. إيه، عباره بقى عن رحلات، بخليهم هم لازم يحبوا بعض. دايما بخلي فيهم من بعض مشاركه، لازم في الرحلات على طول، كل شهر رحله. ممكن نقعد نختار الرحله اللي هم عايزينها، ديمقراطيه خالص معاهم. نقعد مع بعض الرحله اللي هم حابين يطلعوها. هما بقى يختاروا يفكروا نطلع فين. حتى الحواديت لو جبنا قصص، هما بيختاروا القصه اللي عايزين نحكيها لهم. مم. فانت كده بتغيري شويه، بتطلعي ايه، بتخلي الطفل لما بيروح عندك مش بيبقى متضايق من المكان، لا بيبقى حابه. حتى لو مامته قعدته او حصل ظروف او كده، لا هو بيبقى حابب يرجع لك تاني بالفكره اللي عندك. دي حاجه زي بعملها مع الاطفال. ده كلام جميل. طيب